السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم محمد من قناة جيمنج داش، واحنا النهاردة هنقول الآية 41 لحد 44 من سورة هود. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال اركبوا فيها بسم الله مجراها ومرساها إن ربي لغفور رحيم. وهي تجري بهم في موج كالجبال. ونادى نوحا ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين. قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء. قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم وحال بينهما الموج فكان من المغرقين. وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء اقلعي وغيض الماء وقضي الأمر واستوت على الجودي وقيل بعدا للقوم الظالمين. صدق الله العظيم. أتمنى أنكم استمتعتم باستماعي وأنا أتلو عليكم هذه الآيات الجليلة، وشكرا لكم، وأتمنى أن تدعموني في القناة. وكان معاكم محمد، وبقول لكم سلام.